دابا الفوق ما كاينه سد سد تلقى ما طلق. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير. اليوم جينا كيف العادة نخرجوا الغلم الوالدة ونعزلوا الغلم، نعزلوا الخرفان الصغار. الغلم هذه تخرج سرعة شوية. بالنسبة لبعض الاخوان اللي كيقول لك واش هذه هي الغلم اللي عندك صاف، الاخوان بالنسبة للقطيع الكبير راه طلع للجبل، هذه راه غير شي شوية الغلم الوالدة، هذه شي شوية شايط منها اللي باقيين ولادها ما تباعوش، ان شاء الله نبيعوهم وطلع هذه حتى هي للجبل. دابا جينا نخرجوهم، هذه ديما تخرج هي الاولى، سكا سكا ر، هذه ديما تخرج هي الاولى. جيت نخرجهم بوحدي، قلت بلا ما نجيب الكلاب، ولا ما بغاوش يخرجوا نجيبوا لهم الكلاب ان شاء الله باش يخرجوهم. سكا سكا سكا. دابا تخرجي وحده يتبعوها كاملين. وهنا فين كنوقفوا على المقولة ديال عقلية القطيع، هو شي كيتباع شي كيتباع شي. دابا الا خرجت غير هادي كاملين يتبعوها، ما خرجاتش حتى وحده ما غادي تخرج. سكا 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 ر ر، تي سيري سيري سكا. ها هي خرجات هادي، سكا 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 ر ر ر، صافي كل شيء يتبعها، كتخرج وحده كل شيء يتبعها. بالنسبة للخرفان هادو اللي بداو كيكبروا شي شوية كنخليهم يخرجوا مع ماواتهم، هاد الصغار لا. كل شيء يتباع. سكا سكا. احنا خرجناهم بلا ما نحتاجو الكلاب. واحد النعجه ديما كتبقى لي هي الاخرى، كتعكس لي الشغل، ما كتبغيش تخرج. على الله تخرج دابا، راه هي ديما هي الاخر، ديما كلشي يخرج، وهذيك بنت الحرام راه هي كتبقى هي الاخر. ر شت، يلا خرج صافي. يلا نتوما داركم، هما راه مولفين هادو، هما مولفين يتعزلوا. انت غير يخرجنا الغلم مرة اخرى ناضو مشاو لبلايصهم. يلا مليح صافي صافي، هما عزلوا راسهم. هذه هي كما كتشوفوا وكما سبق لي شرحت لكم، راه من هنا كيقدروا يدخلوا ويخرجوا، ولكن كنزيدوهم واحد الحديدة واحدة اخرى هنا باش يبقاو غير مع العلف والماكله ديالهم حتى نرجعوا لهم الغلم الوالدة، حتى نرجعوا لهم مواتهم. هانتوما الاخوان هادي يقدروا يخرجوا منها، ولكن هادي لا، كنسدوها هنا نربطوها تترجع للغلم وعاد نفتحوا لهم عاوتاني ان شاء الله. في الفيديو الاخر اللي كنت حطيت فاش كانت خرجت لنا الغلم، اخوان خصكم تفهموا باللي كما شفتوا دابا حنا عاد عزلنا الغلم، عزلنا هادي هنايا. Normalement ما كتكونش هادي مسدودة. كاين شي وحدين كيقول لك واش النعاج هما اللي خرجوا الخرفان كنتي سد عليهم، لا هادي راه ما كتكونش مسدودة. يعني هادوك كونانات اللي عندنا تما وهادوك المحققين اللي عندنا، ما تبقاش يا صاحبي غير هضر خاوي وصافي، الا ما كنتيش فاهم ما تبقاش تهضر. هادي راه ديما مسدودة هكا، ولكن فاش كتكون الغلم هنايا يعني في الليل راه كيكون ولادها معاها، هادي ما كتكونش مسدودة، ضروري كيكون ولادها معاها على حسب الرضاعة. الغلط اللي وقع هو ان هاد الباب هادي هي كنا مجمعين انا والدري، والمهم قدر الله ما شاء فعل، هي تردات بحال هكا. هادي يعني اي نعجة قربت لهنا قاصها وتفتحت لها صافي راه غادي تخرج، هذا هو ال plan. اما حنا الحمد لله راه كاينين الكاميرات، كاين كلشي، راه الكوري هذا راه فيه 3 ديال الكاميرات مراقبينهم كاع الجوايه عليها. فاش من مور ما قلبنا لقينا بلي ما تسرقاتش غير خرجات. الكاميرات راه عندنا مراقبين الكوري مزيان، هذه وحده منهم كيخدموا بالطاقة الشمسية، خدامين في اي وقيته ما كيحبسوش كاع. هذا هو السبع اللي حاضر الكوري، تبارك الله قداش ما شاء الله قداش. هذا ما كنخرجوش مع الغلم، هذا الغلم كتخاف منه بسبب الكبر ديالو واللون ديالو. اصلا هذا ماشي، هذا ما كيجريش مزيان، هذا ثقيل. يعني الكلاب الاخرين اللي عندنا ديال الغلم، اما هذا غير ديال الكوري. عندها فويره، شت يا اسطى فويره، نمشي للغلم اصاحبي دابا حيد. كاين الريح عندنا الاخوان هاد اليومين هادي، الصراحة البرد surtout في العشيه. والله العظيم الا كنلبس عليا باش نقدر نبقى هنايا. الغلم كيف العادة راه هي جات وهبطات من هنايا، ها هي غادا تمشي تسرح ما تيسر، كتجي direct لهاد الضايه ديال الماء، كتورد مزيان وعاد كطلع بحال هاد الكوري. هاد الخرفان الصغار هما باقيين هنايا، شي وحدين راه هربوا خرجوا مع مواتهم، هما غاديين كيعلفوا تبارك الله. العلف راه معلمينو دابا، العلف ديال ال démarrage محطوط لهم هنا راه معلمينو، وكياكلوا حتى هنا كياكلوا. سبحان الله هاد الكحل هادو اللي عندنا هنايا تقول ولاد خروف واحد، كاملين عندهم الزنطيط بيض تابع، كل شنو كيقول له التابع بيض والراس بيض من الفوق. هذا ماشي ديال دابا، هذا كذلك راه هو الا شفتوه العيجه هادي حتى هي بيض والراس كحل، بيض والراس كحل. الاخر ليه الزنطيط بيض والراس كحل. سبحان الله بحال تقريبا كاع هاد الكحيح اللي تزادو الزنطيط بيض والراس كحل، تقول غير ولاد كاملين ولاد تقول كاملين ولاد نفس الفحل. سبحان الله. بيناكي باين الكلب الزردة عنده اليوم، ها هي الدجاجة مالها جايبها له ياكل، جبتها له ياكل، كيجوع مسكين، من البارح في العشية ما كلا شي حاجة. وبالنسبة للاخوان اللي قالوا لي في les commentaires ديال الفيديو اللي فات باللي راه الدرون هي اللي تنفعك لهاد الامور بحال هكا، صراحة والله الا هادي مده وانا اليوم نشريها غدا نشريها، ولكن دابا صافي جات الوقيته ديال يا خصني نشريها ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين بالنسبة للدرون، ولكن اللي كينفع اكثر هو ال GPS. دابا ال GPS ما دايريناش في هادو، حيت هادو هي حبات قلال، الغلم الكبيرة oui هادو هي حبات قلال، ما فهمتي ما عندناش فيهم ال GPS، ولكن الدرون راه كتنفع لا للغلم الكبيرة لا لهادي لا لاي حاجة. ان شاء الله ضروري نجيبو شي درون، وفي المستقبل القريب تبقاو تشوفوا فيديوهات بها ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للشباب اللي كيقولوا لي باللي زعما علاش الكلاب ما كتخليهمش مع الغلم، فاش شافوا ديك النهيراتي مشيت طلقت الكلاب باش نمشيو نشوفوا الغلم فينا هي، كاين شي وحدين قالوا لي زعما علاش ما كتخليوش الكلاب مع الغلم. الاخوان الكلاب اللي دايرينهم حنايا للرعي، يعني اللي كيردوا الغلام في حاله مشات تدخل لشي محصول ديال شي واحد او لا مشات تتفرقات كيجمعوها، هادوك ما يمكنش تخليهم مع الغلم، هادوك راه خاص الغلم ديما تبقى تخاف منه، هذا هو ال plan. اما الكلاب اللي كنخليهم مع الغلم راه كيما شفتوا هذاك الماستيل الكحل، عندنا وحدين اخرين بويض، هادوك كيعيشوا مع الغلم، هادوك واحد جوج ان شاء الله باقيين صغار راهم مطلوقين دابا مع الغلم الكبيرة، هادوك كيعيشوا معاها واللون ديالهم بيض ما كتخافش منهم، كيحضيوها من الثعلب ولا الديب، وفي نفس الوقت هي مطيره منهم الخوف. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة للقضية ديال الكلاب. راه كاينه كلاب، كل كلاب وشنو الدور ديالهم، يعني ما يمكنش الكلب نتايا اللي كتستعملو للراعي باش يرد لك الغلم او لا شي حاجة تلقو وسط الغلم، الغلم راه ما تبقاش تخاف منه كاع. اخوان الغلم رجعات داخله بحالها، نفتحوا لها وليداتها دابا حتى العشية ان شاء الله. دابا الفوق ما كاينه سد تلقى ما طلق. احنا نفتحوا لكم، احنا نفتحوا لكم. شش اللهم بارك. اللي لقى مو يعني رضاعة، اللهم بارك. اللي لقى مو ما كاين غير رضاعة.